مش ممكن يعني، وبعدين ده راجل متدين. انت بقالك كتير استاذ محمد شغال هنا؟ 7 سنين يا بيه. مبسوط؟ هو في حد ينبسط هنا برضه يا بيه؟ هو احنا ايه اللي رمانا الرميه السوداء ديت غير اكل العيش؟ ليك اصحاب؟ كل اللي شغالين في السفاره حبايبي. لا انا اقصد اصحاب من هنا يعني. اسرائيل يعني؟ اعوذ بالله، ربنا يحرجهم. طب ده لما حماس بتعمل عمليه ولا حاجه، ولا حزب الله يفرجع له صاروخ ولا صاروخين، بيبقى قلبي بيتنطط من الفرحه. اصل شوف يا سعاده البيه، الحكومات تقول اللي هي عاوزاه، والسياسيين كمان يعملوا اللي هم عاوزينه، لكن احنا ناس غلابه على الفطره يا بيه. ما ناكلش من الكلام ده واصل. اللي في القلب في القلب يا باشا. طب قول لي، انت ايه رايك في ناجي بيه؟ مالك؟ ما ردتش ليه؟ بصراحه يا سعاده الباشا انا ما نحبوش، وما فيش حد في السفاره كمان يحبه الا سعاده السفير طبعا. ما تعملش في نفسك كده يا رافي، هم الستات كلهم كده. انا حاسس ان انا عايش في جحيم مش في ناجي. عيالة خلتني اكره حياتي واتمنى الموت. ده معقول؟ بقى انت تعمل سيستم للبنك ده كله مش عارف تعمل سيستم لمراتك؟ دي كتبت فيا تقارير، بلغت عني الشباك مش في ناجي. بلغت عنك الامن العام؟ ليه ده كله؟ ما هو انا مش فاهم. انا بعت البنك في سويسرا عايز اشتغل هناك، وهم ردوا عليا موافقين. هي بقى مش عايزه تسيب اسرائيل. الله، تقوم تبلغ عنك؟ اما وليه ناقصه صحيح. انت اللي غلطان عشان ما ذبحتش القطه. انت لو كنت ذبحت لها القطه كان زمانها بتتمسح تحت رجليه. اي والله. أهلا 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 دونيوسي. تشتي كافيه؟ לא, תודה. אתה מחפש מישהו? מצאתי אותו. רפי. מה שלומך יוסי? למה אתה יושב עם האש הזה? מי זה? רגע עטאללה? הוא ידידי. כלבי, אש זה יש הרבה דיבורים. ואני מייעץ לך שלא ישב איתו. למה? די שהוא מצרי וגם מוסלמי. تسمع يوسي، انا ماليش علاقه لا بديانته ولا بجنسيته عشان تبقى فاهم. تسمع رفيق، أنا مش جاي أحكيك في السياسة. عيالة أجت عندي المكتب اليوم وقالت لي على كل اللي بتفكر فيه. أنا ما رضيتش أستدعيك، جيت لك بود عشان القرابة اللي بيني وبين مرتك. ايه ده مزراحي؟ انت دافن الجمبري جوه الرز؟ وطي صوتك مستر ناجي وكل بسرعة الله يخليك. مش ده يوسي كارمي بتاع الشباك اللي واقف مع رافي؟ أيوه. هو الامن العام بيحقق في القهوه الايام دي؟ لا، أصل مستر يوسي كارمي ده يبقى قريب أيلات مرات رافي. عشان كده انا بدور على الجمبري مش لاقي. اوعى اكون كلته وانت بتشويه.
انا ماليش دعوه، انا ما كنتش يعرف. هو طلب رز حط فيه الجمبري من غير انا ما يشوف. لو سمحت. هو حراي. لا، ما هفهم حضرتك. اصل انا كنت طالب سمكه بوري كبيره، فالسمكه البوري كانت واكله جمبري، فلقيت فيها الجمبري ده. الراجل معذور، هيعمل ايه؟ يعني هيمنع السمك من اكل الجمبري؟ مش ممكن يعني. وبعدين ده راجل متدين. معرفي أني جفر هزهرتي أتخا هربي بعمين في زوتي هبا عمها أحرنا شأني مدبر إنخا بابا عم هبقى إنقاطني جتخا سعاديم لو تعمين ما عسيت يتسحق. أدون يتسحق لو يتسحق بو أنيها من هل قال تشكح ما عسيتي ركبة حداش هزي نعدر تاميها عفوداش شفعا يمين افشار لدعت لما هيتي خلي. أنا عارف إنك مريض وعارف كمان مرضك شو هو بالضبط. القمار يا رافي، ما هيك؟ أنت ما بتعرف إنه القمار ممنوع منعا باتا في إسرائيل؟ أنا ما بلعبش هنا. أي حاجة تانية ما حدش له عندي أي حاجة خالص. أنا عارف أنت بتلعب فين؟ هناك في البحر، في المراكب اللي في البحر خارج حدود إسرائيل. عارف يا رافي لو الشباك أخذ علم بأنه المسؤول عن أمن أكبر بنك في إسرائيل بيلعب قمار ومدمن عليه، شو ممكن يكون موقفه معك؟ تسمع أدون يتسحق، أنا مش هستحمل منك إهانة بعد كده خالص. أنا هستقيل، هسيب لك البنك واسيب لك إسرائيل كلها. هيك؟ بالبساطة هاي؟ أنت ناسي يا رافي إنك ساحب قرض من البنك لسه ما سددته؟ وعمرك ما حتعرف تسدده وأنت مبتلي بهذا المرض. مشكلتك يا رافي أنت ويهود أوروبا الإشكنازيم، أنتم مفكرين أنفسكم مفضلين على هذا البلد بكونكم مواطنين فيه، وأنتم مجرد هياكل ما لكم قيمة. إحنا اللي شلنا البلد هاي. مخصوم منك 15 يوم وهذا آخر إنذار. تفضل.